يا الماسيراتي خاوتي، سوقوا بالعقل، رحنا على والديكم، يرحم والديكم سوقوا بالعقل. هذه ماسيراتي ثاني خاوتي بحالكم accidentée، ماش حاب يسقمها هي، وهذيك هذيك التيغوان اللي شفناها ليكا يبيعها لكم خاوتي مضروبة. تحب تجي هنايا تشري عليه هكذا. قلت لكم خاوتي الاجانب ما يحبوش، الاجانب ما يحبوش يخدموها، بصح هو sérieux. راني قلت لكم خاوتي لا نزكي على الله احدا. هو كيما هذه يطلقها لك بسومه، تحب يخدمها لك يخدمها لك. هو خاوتي ما يخدمش، ينحي ويجيب جديد ويركب. هو عقلية المان ماشي كيما.